ابيض وجه. شوف السكرات جالسة تتناطح. لكن في ما تدرون بيجون داعمين ثانيين يعني. ماجد ماجد share. قولوا حق ماجد يا جماعة، share لا يوقف، share ولايكات على الشاشة، والجوله ذي نار. تكبيسكم نار، والله تكبيسكم نار. جملون لب عينكم. جماعة، حريقة الجولة ذي بتصير حريقة. ترى وين يا جماعة؟ الهمة عنان السماء يا حبيبي، وين؟ كلنا ننتظر ال double، الله يسعدكم. وال double ترى يريح الداعم، انا داعم واعرف. ذكر الله زين، قسما بالله ان ابو مسفر من 3 ساعات اليوم انا بس غير اللي عند الباقيين، والله ما قصر، اذكروا الله عليه. والله انا اقول يا ابو مسفر تراك معذور، تراك معذور يا ابو مسفر، سواء عندي ولا عند ابو زايد معذور. بيض الله وجهك. يا جماعة، زي ما قلت لكم ال double، الكل ينتظر ال double، يفتح ال double، اللي ناوي شيء يسويه في ال double. انا داعم واعرف ال double يشيخك في ال score، يشيخك في الدعم، وتصير اقوى، تمسك ال score في ال double. لكن اذا تاخرتوا صعب عليكم ال score، يصعب واجد، فاحرصوا على ال double. الان انفتح ال double، تقدرون اللي ناويين شيء يسويه في ال double. مسفر يا ابو مسفر، الحسب ميراثه والهجن وارثنا من ساس جده. ابو مسفر يا وجه الله متعافي. والله ولعت، والله ولعت. أب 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 ولعت وبقوة بعد. حيكم حيكم حيكم، والله جولة نارية. أنا عارف، أنا قايل لكم من البداية أنها بتكون جولة مرة نارية، قايل لكم بتصير الجولة نارية، لكن ولعها أبو مسفر، ولع أبوها صح. ووراثه سعد عينه تريك ومزبن الجاني وحمد يا ذر المضيوم. والله ما اعرف اقول، ما اعرف كيف اشكرك والله. شكرا لحجم السماء. وحمد يا ذر المضيوم وغياثه يا التميمي بكال امجاد تزدان وارثكم يوم كل الفخر والسطر مع جيش يوم كل حسن ميراثه الفخر والسطر مع جيش بندان. يا سيدي فالماء. حيكم حيكم، والله يا ابو مسفر سويت شيء والله صراحة، بيض الله وجهك، بيض الله وجهك. مسفر، الله لا يضرك، طيب الله لا يضرك، الله لا يضرك. الربع عندي. الله لا يضرك يا أبو اذكروا الله يا جماعة، الله لا اذكروا الله. يضرك نكفي. شكرا يا ابو مسفر، الله يسعدك. دولة نار نار. الجولة في قمة المتعة حقيقة. أبو مسفر والله أنك بيضت وجهك صراحة، من كل وجهها ابيض ابو مسفر يا أبو أشرف. فيصل، في والله كل العظيم. الجولات. بيض الله وجهكم. يعني أحرقت جيتك أنت هذا تدل على معدن اصلك. أبو مسفر قسم ما أدري بالله طيب يا أبو أحرقت راسي. أم الجولة، أحرقت أختي. أم بيض الله الجولة وجهك. صراحة. الله عمري يا يقدرني على ردك. يعني بالفعل يا عمري يا الملك. انك وحش، اقسم بالله حبيبي إنك يا ابو مسفر، حبيب حبيب يا جماعة، ابو مسفر. لا الوعد في أبو البرازيل، مسفر. الوعد في البرازيل. ابو مسفر لا تطلع عشان يضيفونك عندي، لا تطلع لحظة شوي. يا جماعة اللي عندي 6000 على ال live، ابغاكم كلكم تضيفون ابو مسفر، والله ابيض وجه صراحة. ولبى كل اللي عندي على ال live يضيفون ابو مسفر، كل الله اللي عندي على يضرك. ال live. ويذكرون الله، ويذكرون الله عليه. واذكروا والله. يا اخي وحش البرنامج انت صراحة، اللي سويته اليوم في ذا الجولة وحش. ماجد بيض الله وجهك يا ابو مسفر. ها مليون. ماجد لبيه. ماجد. قايل لك تعال شوطك. راس براس. قايل لك شوطك نايم طال عمرك، معليش. اللي عندنا والله ونعم باللي عندك، ونعم باللي عند بالربع اللي عندنا والله. نفي ونعم باللي عندك يا مليونير بعد، والله ونعم. يا جماعة اللي عندنا واللي هناك في الطرف الثاني، شوفوا حبيبي يا ابو مسفر. ابو مسفر موجود في الدعم في الطرف الثاني، كلكم ضيفوه. اللي عندي 6500 على ال live، كلكم ضيفوا ابو مسفر، يستاهل. يستاهل يستاهل. يستاهل. حبيبي يا ابو مسفر. اي عينك يا ابو مسفر بيض والله. الله وجهك. والله ابو مسفر صنعت الله. الجولات هذه كل ابوها، صنعت المتعة صراحة، صنعت لنا متعه. اسعدتنا.